الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا أول درس في محور ديال الميكانيك. هذا الدرس غادي نقسمه لثلاثة ديال الأجزاء. الجزء الأول غادي نشوفوا فيه متجهات الموضع، متجهات السرعة ومتجهات التسارع. الجزء الثاني غادي نشوفوا فيه الإسقاطات، يعني غنديروا التذكير على جميع أنواع الإسقاطات اللي عندنا في الميكانيك. ثم الجزء الأخير غادي ندير فيه قوانين نيوتن زائد طبيعة الحركة. إذا غادي نبداو بالدرس الأول ديال متجهات السرعة ومتجهات الموضع ومتجهات السرعة، ثم غنشوفوا متجهات التسارع. الميكانيك هو علم دراسة حركة الأجسام. إذا الميكانيك هو اللي كيدرس لنا الحركة ديال الأجسام. إذا باش ندرسوا واحد الجسم اشنو تيخصنا نعرفوا فين كاين، تيخصنا نعرفوا الموضع ديالو. داكشي علاش غادي نبداو اولا صغيره متجهات موضع نقطتين من جسم متحرك. الا بغينا نعرفوا الاحداثيات ديال واحد الجسم ولا الموضع ديال واحد الجسم، تيخصنا غير نعرفوا الاحداثيات ديال واحد النقطه من الجسم. مثلا ناخذ المركز ديالو او اولا جي، ناخذ المركز ديالو جي، غادي ندرسوا فقط النقطه جي. يعني دائما نتوما هذا العام غادي تدرسوا غير المركز ديال الجسم، داكشي علاش كتخدموا بالنقطه جي، والجي هي للسونتر دينيرسي، المركز قصور الجسم. اذا باش نعرفوا الاحداثيات ديال متجهات موضع نقطتين من جسم متحرك، شنو تيخصنا واحد المعلم متعامد ممنظم. المعلم المتعامد المنظم هو الذي يتكون من ثلاث محاور. تيتكون من ثلاثه ديال المحاور. المحور الاول كنسميوه او اكس، هو هذا او اكس، ثم كيتبعوه او ايغريك، ثم كيتبعوه او زد. اولا العكس، نقدر نديرو هنايا اكس ايغريك زد، او نقدر هنا نديرو ايغريك زد اكس، غير خاص يكونوا دائما عكس عقارب الساعه، وتيكون اكس تيتبعو ايغريك تيتبعو زد في العكس ديال العقارب ديال الساعه. دابا الا كان عندنا واحد الجسم في الفضاء، ملي تيكون عندنا واحد الجسم في الفضاء، الا بغينا ندرسو هذا الجسم هذا تيخصنا نديرو الاحداثيات ديال المركز ديالو. المركز ديالو غنسميوه جي، هذه هي النقطه جي. باش نشوفوا الاحداثيات ديال هاد النقطه، يعني خصنا نعرفوا الاحداثيات ديال المتجهه او جي. اذا باش نعرفوا الاحداثيات ديال المتجهه، كما كتشوفوا هنايا درت متجهه، اذا حتى هاد المحاور هادو خاص تكون فيهم متجهه. وحنا كنعرفوا بان المتجهه المنظميه ديال اكس هي اي، المتجهه المنظميه ديال ايغريك هي جي، هنايا اي متجهه جي، وكاين عندنا متجهه المنظميه ديال زد هي كا. وهذا كنسميوه المعلم المتعامد المنظم، وكنرمز ليه بهذا الرمز هذا ار، لو ريفيرونسيال ار او اي جي كا. اذا عندنا او اي جي كا، هذا هو الرمز ديال المعلم المتعامد المنظم. اشنو هو الدور ديالو؟ هو كيعطينا الاحداثيات ديال المتجهه. نتوما ما غاديش تحتاجوا ترسموا، غير فقط خصكم تعرفوا التعبير اللي غادي نخرج هنا، ولكن مزيان تفهموا كيفاش لقيناه. اذا باش نديروا الاحداثيات ديال هذه المتجهه، تيخصنا نديروا ليه الاسقاط على ايغريك، غيعطينا واحد القيمه هنا غنسميها ايغريك، وكنديروا ليه الاسقاط على المستوى او اكس زد، يعني غيكون عندنا هذه النقطه هذه غتكون عندنا اكس، وهنايا غتكون عندنا زد. بالنسبه لنتوما ما تيطلبوش منكم ترسموا هذا الشيء هذا، نتوما اللي خصكم تعقلوا عليه هو التعبير ديالو. اذا الاحداثيات ديال الجي ولا ديال المتجهه او جي تكون عندنا اكس سويفون اي زائد ايغريك سويفون جي زائد زد سويفون كا. اذا هذه كنسميوها متجهات الموضع. اذا متجهات موضع نقطه جي من جسم متحرك. اذا هذه هي ما يسمى بمتجهات الموضع. الان غادي نشوفوا شنو هو المنظم ديال متجهات الموضع، ونشوفوا شنو هي الوحده ديال. اذا بخلاصه متجهات الموضع شفنا التعبير ديالو هو او جي، لان كتساوي هي اكس اي زائد ايغريك جي زائد زد
ك. هذه كتسمى متجهات الموضع، يعني الإحداثيات ديال الجي. الآن غنشوفوا المنظم ديالها. شنو هو المنظم؟ شنو هو الفرق بين التعبير والمنظم؟ التعبير تيكون فيه متجهات، ولكن المنظم يعني مسافة، القيمة ديال هاد او جي. شنو هو؟ هنا متجهة، إذا او جي باش نحيدو المتجهة كندخلوا لي هاد جوج شريطات وكنسميوهم المنظم. يعني شنو كيديروا لنا هاد جوج شريطات؟ كيعطيو لنا، كيحيدوا لنا هاد المتجهة هادي، وكيحيدوا حتى الاشارات السالبه الا كاينه، لان المسافه تكون دائما موجبه، اما المتجهه يقدر تكون موجبه يقدر تكون سالبه. اذا او جي المسافه او جي. الا دخلنا المنظم لهذه المتجهه او جي كتعطينا المسافه او جي. اذا باش نديروا القيمه ديالها تنديروا الجي دابا اكس اس 2 زائد y أس 2 زائد z أس 2. إذا هذا كنسميوه المنظم متجهات الموضع. وحدتها بطبيعة الحال هنايا كنهضروا على مسافة، وكنعرفوا بأن وحدة ديال المسافة هي المتر يعني ملي كنلقاو القيمة ديال أو جي كنسميوها ملي كنلقاو القيمة ديال أو جي كنديروا الوحده هي المتر. اذا هاد الخطوط هذه خصها لنا كلشي العلاقات ديال متجهات الموضع. اذا هاد الخطوط هذه تعطينا التعبير ديال متجهات الموضع والمنظم ديالها والوحده ديالها. هادو هما اللي غادي تحتاجوا في الاسئله اللي جايين من بعد ولا في الفقرات اللي جايين من بعد. اذا متجهات الموضع خصكم تعقلوا على التعبير ديالو والمنظم ديالو والوحده ديالو. هنايا فقط كملاحظه هاد او جي هذه نقدر نكتبوها على هذا الشكل. او جي هي اكس y و زد. ملي كنشوفوا هذا التعبير هو هذا، يعني اكس تيكون دائما غادي مع اي، و y تيكون دائما غادي مع جي، و زد تيكون دائما غادي مع ك. دابا غادي نمشيو لمتجهات السرعه. إذا الآن ننتقل إلى متجهات السرعة في معلم ديكارتي. شفنا متجهات الموضع اللي هي أو جي، قلنا هي إكس إيكغيك زد. إكس سويفون إي، إيكغيك سويفون جي، و زد سويفون ك، يعني الأقاصي الآلاتي والأناسيب. بالنسبة لمتجهات السرعة عندها تعريف. السرعة نرمز لها ب في، لا فيتاس تساوي هي الاشتقاق ديال متجهات الموضع. متجهات السرعه هي اشتقاق متجهات الموضع، يعني كناخذوا هذا التعبير هذا وكنديروا ليه الاشتقاق بدلاله الزمن. اذا الا بغينا نديروا الاشتقاق لهذا التعبير غيعطينا دي دو اكس على دي دو تي، هذا بالنسبه للافصول، والارتوب غنديروا دي دو ايكغيك على دي دو تي، والأنصر دي دو زد على دي دو تي. إذا هذا هو التعبير ديال متجهات السرعة. أو لا بكتابة أخرى كنستعملوا واحد الكتابة أخرى، دي دو إكس على دي دو تي كنديرو إكس بوان. إذا شفتو إكس بوان راه هو الاشتقاق ديال إكس، أو لا كنديرو إيكغيك بوان، أو لا كنديرو زد بوان. يعني ملي كنديرو نقطة فوق هاد الحرف هادي كنقصدو به الاشتقاق. هاد التعبير هذا هو الأفصول ديال السرعة، هو الأفصول ديال السرعة كنسميوه في إكس. بالنسبة لإيكغيك كنسميوه في إيكغيك. الاشتقاق ديال زد كنسميوه في زد. إذا متجهات السرعة هي الاشتقاق ديال المواضيع. الان غادي نديرو خطوط كما درنا في متجهات المواضيع، يعني اللي خصكم نتوما تعقلوا عليه. متجهات السرعه تعبيرها اذا قلنا في هي الاشتقاق ديالو ديال اكس، الاشتقاق ديال ايكغيك، والاشتقاق ديال زد. يعني غيكون عندنا في اكس سويفون اي، في ايكغيك سويفون جي، وفي زد تيكون سويفون ك. يعني يكون عندنا في اكس سويفون اي زائد في ايكغيك سويفون جي زائد في زد سويفون ك. إذا هذا التعبير ديال متجهات
السرعه. الان غادي نشوفوا المنظم ديالو، يعني القيمه ديالو كيفاش كنحسبوها. شفنا قلنا بان المنظم كنرمزو ليه بهذا الرمز هذا. اشنا هو الدور ديالو؟ هو كيحيد لينا المتجهه وكيحيد لينا الاشاره السالبه الى كاينه. تتساوي يعني متجهات المنظم ديال السرعه يساوي في. حنا كنحيدو متجهه وكنحيدو كلشي وتنديرو تساوي وكنديرو الجذر راسين ديال في اكس أس 2 زائد في إكغيك أس 2 زائد في زد أس 2. هذا التعبير كنسميوه المنظم ديال السرعة. التعبير ديال المتجهة هذا المنظم. ثم الوحدة ديال السرعة هي المتر على السكند، وحدتها المتر على السكند، أو لا كنديرو المتر فوا سكند موان زن. إذا هذه هي متجهة السرعة. دابا بقات لينا متجهة التسارع. إذا الآن غادي نشوفوا الفقرة الثالثة من الجزء الأول. إذا الفقرة الثالثة غادي نشوفوا متجهة التسارع في معلم ديكارتي. خاصكم هذه الفقرة هذه تشدوها مزيان لأن هي اللي غادي تحتاجوا في القوانين ديال نيوتن. إذا متجهات التسارع في معلم ديكارتي. شفنا متجهات الموضع. متجهات الموضع درنا ليها الاشتقاق، عطات لنا متجهات السرعة. الآن متجهات التسارع غادي نديرو الاشتقاق لمتجهات السرعة. إذا شفنا متجهات السرعة قلنا بأن هي في إكس و في إكغيك و في زد. الآن غادي نشوفو متجهات التسارع. متجهات التسارع كاين اللي كيرمز ليها بكاما بحال هكا، وكاين اللي كيستعمل أ، ولكن في الغالب كنستعملو أ، يعني أ جي، يعني متجهات المركز ديال الجسم، يعني متجهات التسارع المركز ديال الجسم. إذا هي الاشتقاق ديال السرعة، ديال متجهات السرعة، هي أ جي كتساوي دي دو في على دي دو تي. وكما شفنا قبيله بما أن في هي عندنا في إكس وعندها في إكغيك وعندها في زد، إذا غنديرو ليهم الاشتقاق. غنديرو في إكس الاشتقاق ديالو هو دي دو في إكس على دي دو تي، و إكغيك الاشتقاق ديالو هي دي دو في إكغيك على دي دو تي، و في زد الاشتقاق ديالو هي دي دو في زد على دي دو تي. وكاين كتابة أخرى. اشنا هو في إكس؟ في إكس هو الاشتقاق ديال إكس. إذا اشنا هو الاشتقاق ديال في إكس؟ إذا غيكون هو الاشتقاق الثاني ديال إكس، لأن في إكس هو الاشتقاق ديال إكس. شفنا بأن نكتبها هنايا في إكس هو الاشتقاق ديال إكس دلالة تي. دونك إلا درنا الاشتقاق لفي إكس غادي يكون الاشتقاق الثاني ديال إكس. إذا التسارع الأبسول ديالها هو الاشتقاق الثاني ديال إكس. كنستعملو هاد الرمز هذا، يعني كنديرو أس 2. أس 2 كيقصدو به الاشتقاق الثاني، أولا كنستعملو رمز آخر كنديرو إكس دو بوان. يعني هادو كاملين راه يعني عندهم نفس المعنى، كاملين كيتسموا الاشتقاق ديال في. هنايا الاشتقاق ديال إكغيك دي دو إكغيك أس 2 على دي دو تي أس 2 يساوي تا هو كنديرو الاشتقاق الثاني. نفس الشيء دي دو في زد. في زد هو الاشتقاق ديال الزد. إذا في زد غيكون هو الاشتقاق الثاني ديال الزد، و تيكون زد دو بوان. إذا الآن غادي نمشيو الخطوط اللي غتلخص لينا هاد الشيء كاملو اللي شفنا. كما شفنا في متجهات الموضع ومتجهات السرعة، متجهات التسارع حتى هي عندها التعبير ديال متجهات التسارع أ جي تساوي أ إكس سويفون إي زائد أ إكغيك سويفون جي زائد أ زد سويفون كا. إذا هذه كتسمى تعبير متجهة السرعة. المنظم ديالو كما شفنا في المنظم قلنا كناخدو المتجهة كندخلو ليها المنظم. هذا المنظم كيحيد لينا الإشارة السالبة وكيحيد لينا متجهة كتولي أ باش تولي موجبة.
اللي هي كتساوي الجدر ديال اكس أس 2 زائد اي أس 2 زائد زد أس 2. الوحدة ديالها هي المتر على سكون أو كاري، أولا المتر فوا سكون موان 2. إذا هذا هو التعبير ديال متجهات التسارع. دابا شفنا ثلاثة ومرتبطين. متجهات الموضع هي الأولى، الاشتقاق ديالها هو متجهات السرعة، والاشتقاق ديال المتجهات السرعة هو التسارع. الآن غادي ننتقلوا للتمرين التطبيقي. التمرين التطبيقي: إحداثيات متجهات الموضع OM خلال حركة جسم صلب في معلم متعامد ممنظم ROIGK هي. عطونا الإحداثيات ديال واحد المتجهات الموضع X كيساوي 4 تي، Y كيساوي 3 تي أس 3، Z كيساوي 10 تي أس 2. السؤال الأول: عبر عن متجهات الموضع OM عند اللحظة تي ثم حدد منظمها عند تي تساوي 2 سكوند. السؤال الثاني: حدد إحداثيات متجهات السرعة عند لحظة تي ثم قيمتها عند تي كتساوي 2 سكوند. الآن غادي نبداو بالسؤال الأول، غادي نحددو متجهات موضع OM. قلنا بأن متجهات الموضع، شفنا قبيله متجهات الموضع OM، إذا قلنا بأن متجهات الموضع تكتب على هذا الشكل XE زائد YG زائد ZK. هذا هو التعبير اللي شفنا في الأول. دابا شنو غادي نديرو؟ قال لك متجهات الموضع عند اللحظة تي، إذا غادي ناخد إي كل واحد غنعوضو التعبير ديالو. شنو كيساوي إكس؟ إكس كيساوي 4 تي، غنحيدو إكس وغنحطو بلاصتو 4 تي سويفون ماذا؟ سويفون إي. ثم إيكغيك، شنو تيساوي إيكغيك؟ 2 تي أس 3 زائد 2 تي أس 3. وغنديرو سويفون جي. نفس الشيء زد، اشنو تيساوي؟ 10 تي أس 2، نديرو 10 تي أس 2 سويفون كا. هذا هو التعبير ديال متجهات الموضع OM. دابا غادي نمشيو نحسبوا المنظم ديالها عند اللحظة تي كتساوي 2. يعني قال لك حسب لي المنظم، ولكن غادي تعوض تي ب2 سكوند. المنظم حنا كنعرفوا بأن المنظم OM قلنا كنحيدو المتجهة وكنديرو الجدر ديالاش، كناخدو هادشي اللي كاين حدايا ولكن ما كنكتبوش، يعني 4 تي أس 2 4 مضروبة في تي أس 2، ولكن تي شحال كتساوي؟ تي كتساوي 2، هادشي غندير ليه أس 2 زائد إكغيك أس 2 غنديرو 2، شحال كتساوي تي؟ هي 2، غنديرو 2 في 2 أس 3 الكل أس 2، لأن هنا عرفنا بأنه إكغيك أس 2 زائد زد أس 2. زد أس 2 هو هذا 10 مضروبة تي أس 2 هي 2 أس 2، وغنديرو الكل أس 2، وغنديرو عملية الحساب بالكالكول. ملي غادي تحسبو غادي تلقاو 43.8 متر. 43.8. الوحدة ديال OM هي المتر. هذا هو السؤال الأول. الآن غادي نمشيو للسؤال الثاني: حدد إحداثيات متجهات السرعة عند لحظة تي ثم قيمتها عند 2 تي. غنمسح هنايا. إذا السؤال الثاني: إحداثيات متجهات السرعة. حنا شنو كنعرفو على السرعة؟ كنعرفو بأن متجهات السرعة هي في إكس سويفون إي زائد في إيكغيك سويفون جي زائد في زد سويفون كا. هذا هو التعبير ديال متجهات السرعة كما شفنا في ديك الخطاطة. إذا تساوي وفي إكس. أشنو هو في إكس؟ شفنا في إكس هو الاشتقاق ديال إكس. وشنو تيساوي إكس هنايا؟ هو 4 تي. أشنو هو الاشتقاق ديال 4 تي؟ الاشتقاق ديال 4 تي هو 4 تي سويفون إي. الاشتقاق ديال 4 تي هو 4 زائد في إيكغيك هو الاشتقاق ديال إيكغيك.
هي جوج تي أس 3. شنو هو الاشتقاق ديال جوج تي أس 3؟ يعني كنزلو 3 وكنضربوها في جوج وكنقصو واحد من الأس. إذا 3 في جوج 6 تي غنقصو واحد جوج، بحال درتو في الرياضيات الاشتقاق ديال جوج إكس أس 3 سويفون جي زائد في زد. شنو هو الاشتقاق ديال في زد؟ الاشتقاق عفوا ديال زد، زد هو 10 تي أس 2. إذا الاشتقاق ديال 10 تي أس 2 هي جوج في 10 اللي هي 20 تي. هذا فقط الاشتقاق. إذا هذا هو التعبير ديال متجهات السرعة. الآن غادي نمشيو للمنظم ديال السرعة. وأشنا هو المنظم عند تي كتساوي جوج؟ المنظم قلنا كنحيدو المتجهة، هذا هو المنظم يساوي أي حاجة عندنا فيه متجهة كنحيدوها. غنحيدو متجهة ما كايناش تي، كاينة 4. إذا غنديرو 4 أس 2 زائد 6 غنخليوها. بالنسبة لتي أس 2 قلنا تي كتساوي جوج، إذا غنديرو مضروبة في جوج أس 2. وما ننساوش أس 2 اللي عندنا في القاعدة، زائد 20 مضروبة تي هي جوج كل أس 2. وغنديرو عملية الحساب. إذا ملي غادي ديرو الحساب غادي تلقاو 46.8. 46.8. شنو هي الوحدة ديال السرعة؟ الوحدة ديال السرعة هي المتر على الثانية. إذا درنا تطبيق على متجهات المواضيع، شفنا التعبير ديالو والمنظم ديالو والوحدة ديالو، وشفنا متجهات السرعة، شفنا التعبير ديال متجهات السرعة، وشفنا المنظم ديال متجهات السرعة، وشفنا الوحدة، ثم شفنا المنظم ديال التسارع والمتجه ديال التسارع والوحدة ديال التسارع. إذا هذا هو الجزء الأول. غادي نديرو فيديو إن شاء الله في الجزء الثاني.